اللهم إنا عبادك بنو عبادك بنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وذهاب غمومنا وأحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته والعمل به آناء الليل وأطراف النهار واجعله حجة لنا وشافعا لنا ونافعا لنا يا رب العالمين. اللهم واجعلنا ممن يقرأه فيرقى به في أعلى الجنان ولا تجعلنا ممن يقرأه فيزج به في النيران. اجعلنا ممن يقيم حروفه وحدوده ولا تجعلنا ممن يقيم حروفه ويضيع حدوده. اللهم اجعل القرآن العظيم لقلوبنا ضياء ولأبصارنا جلاء ولأبداننا دواء ولأمراضنا شفاء ولذنوبنا ممحصا وعن النار مخلصا وعن النار